السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من الدور البروجي ديالنا اللي هو بلوك باللارافيل في جي اس. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش زدنا بوست جديد. في الجزء هذا قلنا غادي نشوفو كيفاش افيشيو لي زيماج. فانا ليماج افيشتها فكانت عندي واحد الايرور، فما عرفتش انا هذاك اليو ار ال كان خدام عندي، ولكن ملي جيت لهنا لقيت بانه ما خدامش، فغادي نضطر انني نحيد هذا اليو ار ال هذا، يعني ما غاديش نخدم به حيت كيريكوبيري لي غير الاش تي تي بي. فما عرفتش داك المره خدمت به حيت هذا البروجي انا هادي راه شي شهر مني كنت كملته ما لقيتش الوقت بقاش نصور لي فيديو. فعاد هاد العطله هادي عاد لقيت الوقت باش نصور، ولكن في داك الوقت هذا كان متاكد بانه كان خدام. ما عرفتش دابا المشكل فين كان، ولا حيت خدمتو بالزربه وما ديت ما جبت. المهم غادي نحيدو داك اليو ار ال، غنخليو غير الدوسي اللي هو ايماج فيه النيم. الا جيتي دابا للبابليك راه غادي تلقى الدوسي عندك تمايا فين هو بابليك هنا غتلقى الدوسي ايماج. هنا كاين لي زيماج ديالك، ولكن الا شفتي هنا غتلقى ايماج بوان تي ام بي، يعني كي اونروجستري فقط الفيشي طومبورير. هذا كانت ايرور واحده اخرى اللي انا ما شفتهاش، اللي هي النيم هذا. فالنيم انا كنت دايرو داخل هذا الباط هذا هنايا، فهذا خطا. النيم خصو يكون برا، خصو يكون هنايا البابليك باط بوحدو هنا، والنيم هنايا. فانا هادي ما انتبهتلاش حتى لقيت لي زيماج ما عندهمش ليكستونسيون. عاد قلبت لقيت بان عندي ايرور. ثاني حاجه درتها هي جيت لهنا في الاس ار سي، يعني في الادمين بانل في لافيشاج دي زيماج، زدت هاد اليوريل هذا ديالنا وكونكاتينيتو مع ليماج، حيت ليماج في لاباز دو دوني غادي تكون عندها سلاش ايماج فيها هذا. وهادو ديال اللي كنا دايرين من قبل نقدروا نبدلوهم، هادوك لي فالور بار ديفو اللي كنا دايرين. فدابا الا اجوتيت شي ايماج غادي ناجوتي شي بوست This is my second ولا شي حاجة. جينا رجعنا لهنا درنا second post body، وغادي نعزل شي ايماج كيما كانت. نزلو هادي. الا درنا دابا فاليدي فكيتزاد عندنا، وكيف كتشوف دابا ليماج ها هي عندي هنايا، يعني كتزاد ليماج. فإلا جيتي حتى للبابليك غادي تلقى ليماج تزادت. فين ليماج، فين بابليك، فين ليماج، فين بابليك، تلقى ليماج تزادت اللي هي هادي بالسميه ديالها عاد. فقلنا التايم وكنزيدو مع ليكستونسيون هو اللي زدنا هنايا. تايم اللي هو الوقت الحالي، فإلا جيتي غادي تلقى السميه راه فيها تايم اللي هو هذا، وفيها ليكستونسيون كونكاتيني مع ليكستونسيون. فدابا غادي نزيدو السويت اليرت. باش نزيدو السويت اليرت غادي تجي لهاد كيسميتو هاد اليو ار ال، غادي نزيدو سويت اليرت باش نافيشيو لي ميساج ديالنا. غادي نهزو غير السي دي ان ونزيدوها عندنا في ويلكوم. نزيدوها في ويلكوم. غادي نزيدو قلنا السي دي ان نزيدوها لتحت، نزيدوها هنايا باش نخدمو بالسويت اليرت. بعد ما نزيدوها غادي نهزو نشوفو لي زيكزامبل اللي عندنا هنايا اكزامبلز. فكاين واحد ليكزامبل اللي فيه شوف هنايا شي اكزامبل. نهزو هذا، غادي نجي لهنايا الاد بوست اللي هي هادي. فاش يتاجوطا البوست هنايا في دا، يعني فاش يتاجوطا لا قبل ما نصيفط ليفينمون هنايا، قبل ما ندير الايميت للايفينمون فخص يتافيشا الميساج ديال لاجو. نحيدو هاد اللعيبه هادي. ايوا صافي دابا هادشي ولا يتقد صافي. نجي لهنا غادي هنا البوزيسيون ما نعطيها السنتر.
والايكون غادي نخليوها ساكسيس. هنا التايتل تيتر نعطيو ارتيكل اجوتي، وهنايا شو كونفيرميشن نخليوها فولس، تايمر 1500. فإلا جينا دابا تستينا، غادي خص لي لافيشاج يتافيشا عندنا البوست ديالنا. غادي نزيدو شي كاتيجوري، شي بوست هنايا كما كان بادي تايتل. غادي ننزلو شي ايماج كما كانت من هنايا، ننزلو هادي نديرو فاليدي. انت كيف شفتي ارتيكل اجوتي وهنايا تاجوتات. وهنايا صافي تافيشا البوست ديالنا. فغادي نشوف دابا بقى لي الايديت، وربما نزيدو لي ليان ديال الموديفيكاسيون ديال لا سوبريسيون، نخليو التنفيذ ديالهم حتى الجزء القادم حيت فيهم الخدمه. انا داكشي علاش خليتهم هما توالى. فعندي هنا غنزيد واحد تدي هادي غادي يكونوا فيها الاكشنز، ولا غيكونوا فيها لي ليان ديال لا موديفيكاسيون وديال لا سوبريسيون. فغادي نخدمو بالروتر لينك بالنسبه لا موديفيكاسيون، حيت غادي يدينا لواحد الكومبوننت اخر اللي غادي نزيدوه اللي سميتو ابديت. فغادي نقول تو بالنسبه للباد غادي نعطي دابا اليو ار ال اللي غيدينا غادي نديروه على شكل اوبجيكت. غنقولو الباد غادي يكون هو بوست سلاش ايديت، فمازال غادي نزيدو البوست ايديت وغنكونكاتينيه مع البوست بوان سلاك، حيت غادي نحتاجو السلاك في الموديفيكاسيون. هذا الروت، هذا الاخر اللينك ديال الموديفيكاسيون. غنزيدو واحد الكلاس غنعطيوها بيتا ان اس ام بيتا ان warning، وهنايا بيتا ان اس ام، وهنايا غادي نعطيو واحد المارجين رايت واحد، كنظن هذا مكان. وهنا داخلها غادي نعطيو واحد الفا كلاس فا، غنعطيوها فا ايديت ديال لا موديفيكاسيون باش تكون عندنا الايكون ديال الموديفيكاسيون. إلا جينا دابا ودرنا اكتواليزي، فتزاد عندنا. فإلا كليكيت هنايا غيديني كيف كتشوف بوست ايديت. فنسيت سلاش، هنايا خصني نزيد سلاش باش يكون بوست سلاش وموراه كيسميتو ايديت، موراه سلاش وموراه السلاك ديال اليو ار ال ديال يعني ديال لا موديفيكاسيون. غادي نزيدو واحد لو ليان اخر ديال لا سوبريسيون، غادي نزيدوه حتى هو هنايا. ربما في الجزء القديم نبداو بلا سوبريسيون هي الاولى، عاد ندوزو لا موديفيكاسيون. بالنسبه لهذا غادي نخليو داك الاخر، غنجيو هنا نديرو دينجر. هذا غادي نزيدو له تكست وايت باش الكتابه تكون بيضاء. وبالنسبه للفا غادي تكون تراش، يعني تكون البوبيل اللي غنسوبريميو. وهنايا في الكليك غنزيدو واحد فونكسيون اللي سميتها ديليت بوست، اللي غادي تاخد السلاك ديال البوست وبيه غادي تسوبريمي بوست بوان سلاك. هاد الفونكسيون غادي نزيدوها، ولكن التنفيذ غادي يكون في الجزء القادم. غنقولو ديليت بوست قلنا، وغادي تاخد سلاك. فحنايا دابا غادي نديرو غير اليرت سلاك، غير نافيشيوه
حتى الجزء الجاي، وعاد نبداو في التنفيذ ديال لا سوبريسيون ديال لا موديفيكاسيون. فغنجي ندير اكتواليزي. دابا الا جينا درنا هنايا غادي يدينا لهاد اليورال ديال لا موديفيكاسيون. الا رجعنا لا سوبريسيون كليكينا على ديليت فغي افيشي لي سلاغ، هو السلاغ اللي كيجي. فنقدروا نجيو لهنا فين راني انا هنايا. فعندي هاد التد هادي، نقدروا نجيو يعني غير باش يجيونا في سطر واحد غادي نديرو نعطيوها واحد الكلاس اللي هي display flex flex row justify content center line items center باش يجيونا مسونطرين وصافي، باش يجيونا في ليني وحده بلا ما تجينا وحده هنا الفوق وحده هنا لتحت مقادينش. وغنشوفو دابا الريزولتا اللي غيعطينا. عطانا وحده لهنا وحده هنا، شي ما جاش مريقل، ما عرفتش علاش. كنظن نحيدو هاد اللاين ايتمز سنتر، والله هي اللي دايره لنا المشكل. نسيت حقا مزدناش الفيو بوست، فحتى هي خصني نزيدها باش نشوفو بوست. فغادي نخليو هاد اللاين ايتمز سنتر، فما عرفتش علاش ما عطاونيش مقادين. فغادي نزيدو هنايا الفيو بوست، يعني الا بغينا نشوفو شي بوست غير هو كنظن دابا في لافيشاج خصنا نرجعو نرجعو نموديفيو البوست ديتيلز، حيت غادي يكون مشكل في ليماج. دابا ليماج بدلناها ما غاديش غير فهادو اللي زدنا الجداد، ماشي هادوك القدام بقاو هما. غنعطيو البوست بات اللي هو اليورال ديال البوست. هنايا غادي نعطيو اي يعني العين باش نشوفو، وهنايا غادي نعطيو برايمري ما نعطيوش. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي، المهم ماشي مشكل، تريقلو ما تريقلوش الديزاين ماشي اشكال. انا عندي المشكل عندي هو الامور تكون فيها غير هاد لوليان اللي فيه مشكل. بالنسبه لهذا الا كليكيت عليه كيديني ليلو، فهو حتى ليماج راه ديجا افيشي، يعني نفس ليماج راه مافيشيا. الا عاودنا رجعنا وعزلنا مثلا هذا، فهذا المشكل كاين هنا في ليماج، حيت ليماج يعني بدلناها. anyway من بعد غادي نريقلو داكشي، غادي نقادوه. بقى داك لوليا ما عرفتش علاش هو داير هكداك، علاش ما مريقلش. نورمالمون خصو يجي مقاد مع خوتو. عرفت علاش، حيت فيه هاد المارجين هذا. انا كاع ما شفتش هاد المارجين توب 5. هاد مارجين بوتوم تا هو ما شفتوش حيدو، فداك الشيء علاش ما جاش مقاد. فدابا غادي يجي كلشي مريقل وغادي نوقف. نتلاقاو في الجزء القديم فين غادي نزيدو. فدابا هما كلشي مقادين، كان داك المارجين توب ما شفتوش انا. فغادي نتلاقاو في الجزء القديم فين غنبداو بلا سوبريسيون هي الاولى، وعاد ندوزو لا موديفيكاسيون. فنشوفو في الجزء القديم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.